بابا احلى بابا بالعالم، يا بابا انت على العصر، على بالليل. والد موجود. والله طبعا بدي اجر العربية. ليلي ملكة العلكة يا جماعة. ترى في سيسي stick. Yep. في رولكس. رواد شوفي سيلين قال مرتاحة. نلحق في العربية، نسوي لها تحدي 60 دقيقة. 60 ثانية. 60 دقيقة، دقيقة ماما شبك قليلة. طولي بالك ما بدينا. تعي من هون، من هون الأكلات. شو هاد؟ امشي. بديت أربعة. يلا بسرعة بسرعة الوقت حيروح، نحط جوالي معي. يا ويلي شو هاد؟ ايش؟ ايش بدك؟ اي عصير؟ البرتقال. بسرعة كملي كملي يلا.